السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم خالص حبي وإخلاصي واحترامي لأخي محمد الزبيدي، مؤسس وسائل الإعلام الاجتماعية برداش جروب. الرئيس الفخري لها هو الأخ عمر سالم السقاف، نائب الرئيس للجروب، على تخصيصهم من وقتهم الغالي وما بذلوا من مجهود جبار خلال تصوير وإعداد هذا الفيلم المختصر عن أنشطة مجموعة الزبيدي للرعاية الطبية بمدينة العين. أنا أعرف أن هذا العمل يحتاج إلى إمكانيات ومهارات من حيث المعرفة في استخدام التقنيات الصوتية والمرئية وتوفر المادة السمعية اللازمة كموسيقى وأغاني مثلا. بالإضافة إلى ذلك توفر العدة المرافقة لإنجاز تصوير الفيلم، وكذلك الصور المرافقة التي أضيفت في الفيلم بهذه الروعة. إنتاج الفيلم بهذا الجمال لا يمكن إلا بشخص متمكن ومتمرس وله خبرة في هذا المجال. أنا وإخواني جميعا نعرف أخونا محمد الزبيدي شغفه في الأعمال الفنية التي تحتاج إلى صبر وجلد منذ صغره، وله كثير من الأفلام التي قام بإنتاجها على مستوى العائلة، كمثال على ذلك فيلم رحلة كريم نجار التي قمنا بها مع أخي أحمد الزبيدي ومحمد الزبيدي وعمر السقاف ومحسن الكثيري وعمر باوزير وعلي باوزير وكبير خان وأبو بكر بايزيد وأعضاء آخرين من الأهل والأقارب. لا يفوتني أن أذكر بعض المهارات والفنون التي يجيدها أخي محمد، منها الرسم، الخط، كهرباء السيارات وكهرباء المنازل، ميكانيكا السيارات، النجارة، الحدادة، بايفيتر، أعمال الألمنيوم، الشعر والغناء وحفظ المستندات بطريقة رائعة، لعبة كيرم، توصيل وربط أجهزة مختلفة مع بعضها البعض، ينطبق عليه قول إخواننا المصريين بتاع كله. ولديه مكتبة ضخمة من الأفلام والصور للأهل والأقارب والأصدقاء، ولديه ديوان شعر ومجموعة كبيرة من الأغاني وكثيرا من الذكريات القديمة التي تعتبر كنز. قام أخي بتحويله إلى مادة إلكترونية سهلة الوصول إليها وقت الحاجة لها، كما يوجد لديه أجهزة كهربائية وإلكترونية قديمة كمتحف مصغر في المجلس. ولقد تابعت خواطر أعضاء الجروب التي كانت لها أثر طيب في نفوسنا. هنا لا يفوتني أن أشكر جميع أعضاء مجموعة برداش الذين استحسنوا هذا العمل وقاموا بإبداء آرائهم وتمنياتهم ودعواتهم التي نحن في أمس الحاجة لها. وأتمنى من الله تعالى أن تدوم المحبة بين الأعضاء وحب الخير للجميع. وفي الأخير خالص تحياتي لأخي محمد الزبيدي والأخ عمر سالم سقاف وبرداش جروب زنداباد.